يا طالب الدنيا قل الحمد لله، أنعام ربي لي وهبنا كثيرة. ما دمت مسلم تعبد الله وتخشاه، باقي الأمور اللي ببالك يسيرة، والعافية اللي لقاها بدنياها نشهد إنها عند غيرك كبيرة. والله ولا مخلوق بالكون ينساه، حتى نظام الكون عندها يديره. كريم رازق يسقي الأرض من ماء، حتى الصحاري القفر تغدي خضيرة. غطى جميلة غير يا كيف نزاه، سجدت له والنفس عندها كثيرة. نعطي ونكرم والعطاء من عطاياه، حتى عقول الناس منها بصيرة. والعاقل اللي يحمد الله بما جاه، واللي مقدر له من الله خيره. واللي مشى بالدين والحق ما تاه، واللي دعا يبشر بعزها وخيره. واللي نذر بذرة من الطيب يجناه، حتى لو انها في حسابها يسيره. على اليتيم يحن قلبه ويرفاه، وإن شاف بيت العوز حمل بعيره. وعلى خطى بيته لجويد تلفاه، وليتغدى ما تناسى قصيرة. يشم ريح الطيب عنده ومن جاه، والاجودي يعلم مكثور خيره. الصاحب الوافي ترى دوم نفداه، ولا الردي لو عاش ماني خشيره. كم واحد وقت المواقف عرفناه، في عيني اليمنى يساوي عشيره. وان طال عمر العبد لابد يلقاه، في ساعة كل يواجه مصيره. يا الله تسعد كل مسلم بدنياه، ونطلبك دايم بالعفو والستيره. وسلامتكم، اخوكم الشاعر ناصر غالب عمر بن عيسى التميمي.